Plaisir. إن شاء الله, ارواحي. Le plaisir est partagé. Merci ma chérie. Franchement, جيتك j'ai dit نجي عندك. مرحبا بختي, مرحبا بختي. والله le plaisir est tout, le plaisir est pour moi. الله يحفظك ma chérie, merci et bon séjour. Merci beaucoup. سلامة مدام. علاه مالها بلادك بقيتي خلت ال vacances؟ ما شفتيش؟ كون شفتي نيس قالت لك, قال لك عبدو كون شفتي نيس تعطيني الحق. كون شفتي نيس كي دايرة ولا Côte d'Azur والدنيا وتشوفي vacances كي داير، ça n'a rien à voir معانا عمري. حنا زعما vacances وبلادنا bien sûr رانا فيها وكاع، زعما حاجة شابه، واه حاجة شابه وحاجه نقية وكاع. واه سمعوني mais قلت الجزائر مسودة. ايا دابا وقتي ولا شاكي باغي ديري لي اختي؟ ايا قولي لي شاكي باغي ديري لي. قلتها خليتي ال vacances الشباب وجيتي vacances مسود. هاو شا بغيتي اللي شابه والاخر شابه، زعما خليتي حاجة la côte والتحواس. هي ال vacances قسما بالله اللي راهو في اوروبا وشافوا اوروبا يعرفوا، بس احنا الله غالب. انا زعما وكمشي زعما هنا خدمتي وحانوتي وكاع ما نجيش هنايا. ماذا بيا كون يقولوا لي نديك غير كون يدوني غير هنا، غير اسبانيا حدايا ولا غير هنا المغرب، نروح نقعد سيمانه في ود vacances تاع بصح. صحيح حنا زدنا هنايا وكبرنا هنايا وعمنا هنايا والبحر تاعنا شبعناه ونعرفوا كاع. واحد يشوف واحد مادام اللي عنده bien sûr واللي ما عندهش. شوفي ال vacances من يكونوا من داركم تخلص صاي، كي تروح لكم امك وما كان حتى واحد صاي تكرهي ال vacances. تجي تفوتيهم مع مسامين كسعه تاع la famille يسقوا فيك، تجي من فرنسا يطمعوا لك في صوالحك، تدي 20 وحده معاك للبحر، توكليهم تشربيهم تشيلهم البيني، نهار تروحي يدوروا عليك. Oui c'est vrai هذه هي اختي، زعما ماشي vacances au top. هذا ال vacances جيتو كيما هذاك اللي دار الفيديو قال لهم جيتو مازال الحال يا صاي جيتو. لا جينا خويا بلادنا ما بغيتوش، حنا غير مكتوب بلادنا لفرنسا، هذا مكان نعلبوها الكلب وبني جدها. صاي مكتوب قسمنا هكا، قسم لنا قلب وقسم لنا الراس، فليسي هنا وعقلي في الغربة. تقعدي في الغربة وتخمي ثاني في خوتك في امك في بوك في surtout الوالدين، تخمي في والديك ما الاخرين tu t'en fous. حنا بلادنا هذه خويا ما بغيتش passeport احمر و passeport خضر، حنا علاه قانون علاه جيتو. واليوم بلعوا 9:30 10، بلعوا تاع 10 تعاش. حقيقة la vie est belle، نبغي كلشي عمري. شوفي اوروبا ردي لي الخبر حبيبتي، الناس ما راحتش في البوطي باطل، في البوطيات راحوا وصلوا. روحي شوفي تما vacances، غير vacances فوتها في اسبانيا وهنا ماشي كيف كيف، خسرت ثاني دراهم وكاع. روحي شوفي البحر هنايا، روحي البارح في العقيد واحد الفرخ قلبت عليه العقيد، قلبتها عليه تجاو la police، العقيد قلبتها عليه، ما يعرفوا لا احترام لا تربيه لا منا لا لا, لا وحده متزوجة لا وحده مخطوبه لا وحده عزبه. المهم يمشوا فيك مفرخ، مانيش عارفه كاع من جايين. المهم هنا راهي مخلطه وهران راكم عارفين 58 ولاية راهي عندنا. ومن بعد يجي يقول لك ايه وهران فيها الشيلات، روحوا تشوفوا. الله يحفظ وليداتكم ويحفظ بنياتكم ان شاء الله. في اسبانيا لبسي بدك deux pièces كلها روحي عومي، ما كانش كاع يخرب فيها. هنايا بالمايو بالبوركيني جاية مسكينه بالبوركيني مع راجلها تدخل وخايفة من الكويوط. اي oui c'est سميرة bien sûr اختي. فرنسا خير ولا الترك ولا في البحر؟ ما سيتش اختي الترك، انا سيت، انا اختي نبغي البحر وصاي، دابا ديني للهند نعوم. انا مهم اختي نبغي البحر، بحر نقي، بحر تاع ربي ينقيه، يتنقى وحده وفيه مواليه. انا المهم انا كي نغطس نريح. البحر كاع كيف كيف عمري نيشان والله لا تعيفي الخرجه اقسم بالله. يعني نقول لك تعرفي شنو درت فيه والله العظيم غريان. طاطا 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 ديريني ولدك ديري اسبانيا. شوفي اختي اللي قلتي لي ليه بلادك مالها؟ بلادي بلادي ونموت عليها بلادي هي الشابة في le monde، في le monde بلادي هي الشابة. فلوختها اللي ماشي متربيين وماشي مقصرين، ماشي ما يعرفوش الاحترام. حاشا الناس الزينة وناس متربيه ومازال كاين ولاد فاميليا. روحي تشوفي هنايا كاع راهم مهابيل، تالي فيهم ياكل جوج كاشيات باش يوقف مدام. ما نهربوش من الصح، c'est la vérité. La jeunesse جاية كيما هكا، شنو باغي نديرو لهم اختي؟ والديهم ما نجموش عليهم، كاين اللي والديهم بصح ماشي من والدين. امه مسقمه وبوه راجل وكبرهم وخدم عليهم، بصح خرج كيما هاك لا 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 المخلطه وكل شيء. La robe تاعك شابه، ديريني ولدك عقل جمال ميلانو خويا ودخله الزينة. طاطا ديريني ولدك تاع كي درت لك جمال. هاي شوفوا العقيد قلبت عليه تجاو la police الشاشة، قالوا ما تحشموش نتوما راكم باغيين تاكلوا عباد الله، راكم منا امراة تتمشى ما كليتوها ما كون نقول لكم طالقه سوال فيهم ماكيه ونقولوا بالك لابسه une robe وفدا زوج بوسات وغاديه. قلت زعما راه غير نروح نضرب دوره هذا من نتمشى مشيت امي تركيا نبغي هكا نشوف بعينيا الحوانيت وكاع. يا تبريدي على طاطا ديني ولدك نديرك ان شاء الله حيه لي تاكلك. راني هابله بالضحك. واه هجموا عليها واه اختي واه اقسم بالله. تعرفي شبراويه ولا كاين مأدبين واحد ما يكذبش زعما ما تروحي تشري عليه السلام مدام كي راكي normal يتعامل معاك normal. بصح كاين اختي هادو كل 17 ans 18 ans صوفوشهم الكاشيات وما قدوا لهمش والديهم اختي. عيال بو يصوت الناس راهي احي نقول لكم الشيرات الناس راهي عايه، الناس راهي كاع déprimée، كاع الناس خلصت في عقلها تالي فيهم راه كاره حياته بالحموان والشي غالي. ترقدي ما تشبعي، تاكلي ما تشبعي، نهار يفوت صاي الناس راهي مطيزه اختي. الناس ولادها قالت لك هيا فروخه اش بغا ندير لها هنايا، هيا خلي السوق ربي اش بغا ندير لها، عندها الصح. امها دير AVC تويتخا وتبوع على روحها غادي يدير لها la couche. هاد المفرح تاع دروك انت مريضه ولا مالكي اختي؟ دروك يقول لها دروك حطي لي 200,000، دروك ثاني 100,000 باش شي حبه cachet. وماتهم ساكنين يتباكوا تقولي نعذبوا لي ولدهم وبوجدهم الكلب. حنايا يقعد لاصق فيك يدير 40 عام يقعد ولدك لاصق فيه، ديري له فطور ديري له فلفله وديري له فريت ووكليه وشربيه. 18 قاوريه تقول لها هيا خرج تعود عليا دير حياتك تعيش حياتها اختي. علاه قاعدين غير شابين و la coupe وحنايا يطيح لك الصحة تاعك الا ولدك كبدتك يا ودي. des fois تقولي نعذبوها كبده بوجدها الكلب كاع. واختي نيشان يا تبرادي اللي ما جابش والله يا لؤلؤ اختي يا تقولي des fois اللي ما جابهمش اقسم بالله خير اللي جابهم قسما بالله. لا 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 شوفي تلقيها مسكينه حامله الغبينه تاع الوالدين وحامله الغبينه تاع الراجل، طيح فيه مهبول طيح فيه جيعان طيح فيه، راكم عارفين كل وحده وفاش طايحة المخلوقه. رافده قالت لك وحده المسؤولية ويزيد يجيها اللي جابته من كرشها ثاني يجيها كيما هكا. ماشي تقولي تروحي تقتلي روحك، تلقيها مسكينه نساهم في الزنقة يتمشوا يحضروا غادية دايرة قفة هما مقركشين راقدين. شوفي الولاد زهر السعد زهر هادو زوج قال لك المحناوي والوالدين قالوا لي زهر. كاين تلقيها ولاد جهة قالت لك وحده كلشي كاملة مكموله، وكاين مسكينه على كبرها غادي تجيب القفه وهما راقدين ويزيد يقول عطيني 200,000 200,000. الحبوبه اللي راهم ياكلوها خربت لهم كاع ريسانهم الله يحفظ ويستر. قالت لك راني 11 سنة بالاولاد، ربي ان شاء الله يعمر حجرك اختي. ما راناش نقولوا حنا ما راناش نقولوا اختي الاولاد كاع كيف كيف. نعيمه حبيبتي والدخله الزينة راني عارفه بلي راكي دارت لي شنوفه بصح معليش المهم كيف ال live تاعي وراكي تفوتي vacances العدوه. نعيمه élégance حبيبتي. اي tu es pas coupable tu la femme forte. عاودي لي عمري الاخر تاعك نيشان. علاه نعيا اختي راني مجمعة ونهضر راني دايرة climatiseur فاش نعيا؟ راني عايه من راسي ومنكم نتوما حاشا الناس الزينة. ما تقوليش تستاهلي حمام من عند ورده على هاد الهضرة. حمام اختي حمامي نبغي وين نروح توحشتك صابرين عمري. مرحبا بك في معسكر. ما تقوليش تيناشه، لا ما شكون اللي قالت لها تيناشه؟ ما تقوليش تيناشه اختي. يا اختي شوفي عيبو، شوفي تيناشا يهضروا فيك، تزوجتي يهضروا فيك، قعدتي بورتي يهضروا فيك، ديتي راجل يهضروا فيه، مليح يهضروا فيه، دوني يهضروا فيه. خليها تقولها تيناشا معليش ما تخافيش، عندهم ولادهم في حجورهم وكيتجي غير في الدريه الله يحفظ الستر، هما يجيهم غير الهبال والكلب والقباحه، بصح تخرج غير في الدراري. قلت لك رحت لاسبان علامة راني في كانو. نعيمه حبيبتي ها ورينا فتاته تبرادي. نعيمه طلعي معايا عمري ورينا فتاته. ها قلت لك راني في كان. نعيمه تحياتي، هذا هو ال vacances عمري اقسم بالله. نعيمه تاني هنا la belle-famille تاعها تاني راجلها وهراني، كون بغات تجي هنا تجي هنا صعب بك عمري. روحي ريحي حبيبتي. واه قالت لها تينا ان شاء الله ما تضحكيش عليها اختي، ان شاء الله ربي يعطيها. شوفي شوفي، وحده اقسم لكم بالله، هذه c'est une histoire véridique. طلعي معنا نعيمه. السلام ورحمة الله مدام. وحده كانت طايره بولادها، هادو زوج سلايف. des fois سلايف راكم عارفين يجوا وحده تعس في وحده، كاين شي سلافات كيما الدراير. كانت الاخرى عندها ربع دراري، والاخرى تقولها غير تيناشه، تقولها انا ولادي، انا جبت الولد وانا جبت البنت، وكل عام تولد باش زعما تغير سلفتها. وديك السلفه مسكينه غير تبكي، كما الاخرى تقول راني بالكرش، الاخرى مسكينه دمعتها على خدها، هاي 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 هاي، وحامده ربي، تقول له يا ربي نحمدك ونشكرك، هادو صوالح صوالحك، الا من عندك نحمدك ونشكرك، ولا من العبد نقول حسبي الله ونعم الوكيل. كل هذيك هي الاخرى غير تقعد عام عام وتجي تجيب، جابت ربعه، جابت الشير والشيره، وتبغي تغصص بها سلفتها، غير ولادي، غير شوفي كي شابين، تغصصها. راكم عارفين المراة كي تبغي تغصص المراة غير منا. قال لك هذيك ولا تبكي تبكي، قال لك تنوض في الليل وتصلي الشيرات وتبكي، تقول له يا ربي يا ربي، وبيبانك راهم محلولين، يا ربي اني عارفه هاد الحاجة تاعك وهذا الدريه تاعك، بصح الا شوفي معاها زهيره الى هذه 600 ميمه، تقول له الا من عندك راني قابله بالشي اللي عطيتيه لي، انت تعرف، انت عارف على ما عطيتهمنيش، ولا ماشي من عندك، انت على كل كن فيكن، على كل شيء قدير يا ربي. كيما هكا غير هكا الشيرات غير هكا، روحي يا روحي روحي يا روحي. قال لك واحد النهار على هذيك التحرحيره تاع المراة، قال لك هذيك ولادها راحوا، مانيش عارفه نقول لك راحوا vacances ولا راحوا مع ابوهم ولا، قال لك ثلاثه، واحد لا واحد استغفر الله مات مانيش عارفه برا، وهذوك ثلاثة قال لك في accident، في ثلاثة في l'auto sur le coup دخلوا تحت semi، قال لك راحوا في ثلاثة في رحبه، نقسم لكم بالله. قال لك والاخرى ربي عمرها حجرها، قال لك واحد مورا واحد. شوفوا الدنيا، قال لك الجميع اللي يضحك على البايع قصيرة يلبسها، شي غاية اللي يهدر سمعت بها. واه نقسم لك بالله الا هذه c'est une histoire véridique. عمري ربي يرزقها ان شاء الله. ما راش نقولوا كاع الولاد ماشي مليح وكن عايروهم وكن، بصح الدريه اختي كبده شا باغي ديري، وكن ولادهم يدخلوا للحبس وهما fautifs، وتلقيها تدي له تروح ال parloir تدي له القفه وتقلعها من المصروف، وكل بو يقولها خلي شده تما، والام بين حنينه الكبده بنت الكلب، الكبده تبقي على كبدتها. قال لك الجنة تحت اقدام الامهات، ربي ما قالهاش باطل. من الكبده حنينه تقلعها من المصروف الميمه وتشري قبصه لحظة وقبصه، وتلقيها مسكينه غير تمشى وتبكي، قبصه بيمو تروح ال parloir وتديها لولدها. الام اختي الام لا غالب، ربي يهضر عليها محطوطة في القران عمري. واه اختي عاشت الاخرى بلا ولاد، هي اللي كانت دير كيما هكا، عاشت هي تنشع فيها دوك الاولاد سلفتها وتربي فيها وتعاونها في التربية. شوفوا الدنيا شيره، الدنيا واعرة، الدنيا واعرة بزاف اقسم بالله. على الطيارة ماشي مليحة، جميع اللي واحد يطير ربي يعاود يهوده في بلاصته. الطيارة والقباحه ماشي مليحة. كبسوا قالت لكم العدوات la robe تاع الشابه، la robe تاعي والله ما بقات لي عمري كملت، بقى لي modèle presque كيفها، دوك نوريهم لك. اي وعلاه وعلى نيتكم ترزقون. نيشان حبيبتي نيشان، تسج كاع ربي من يجيبها لك. ميرا شكون اللي ما يبغيكش؟ مانيش عارفه اختي، انت ما تبغينيش والله. vacances في بلاد خيتي تاعي، شوفي ال vacances في بلاد. شوفوا رحت انا كومبيت في البحر، قلت لهم شوفوا اللي تروحوا تكومبي وتدي معاها دراوات وتدي معاها مواعين، الله ينعل بو كومبي كيما هاك. من تجي جاية تقولي راكي جاية من رحله، تقولي طاوك سكنه، وقاعدة تجي تروح تجيبي دوك الدراوات موسخين دوك المواعين، تعاودي تعاودي كاع من جديد، تدخلي للدار ونقي الدار وغسلي دوك المواعين وديري دوك الدراوات وديري داك القش في الماشينه، صاي ها تعي ها الصحة تاعك تطيح. تروحي vacances مع الولاد الا ما ديتيش مدام، نعطيكم والله العظيم من قلبي، كون ما تديش وحده تعاونك. انا كون نصيب هذا العام قلت لهم نجيب وحده هكا من البعيد تقعد معايا كاع ال vacances، ماشي زعما الاخر تخدمني، ها لا ما نديكش عمري، انت نديرك في عوض ما وقليل، انت نجمعك في بلاصة ونقعد انا وياك نحكي ونجيبوا لي. لا ميما انت ها والله انت ندير في بلاصة ميمتي وقليل، ها وراكي déjà كيفها وتشبهي لها كاع ياك زهيره، ها خايتي ندي ميمتي تخدمني، لا ميما ها والله انا نخدمك، ديني انا نخدمك ماشي انت تخدميني، لا ان شاء الله ميما راح يريح الحاجة. خليها هي راهي لا تقلب. هاي قلب. ارواحي انت جمعي وخليها تقلب. يا بنتي، هذه الاخرى تاعكم جاتني من l'Allemagne. شكون هي؟ بنت اختي la page تاعكم. هيا. وانا نسكن هنا. ما قالت لي على حدك خالتي، وليت نحوس الصباح، عيطت لكم شحال من خطره التليفون وما تجاوبوش. ما كانت عندنا شوية خدمة الصباح. كي راكي عمري؟ ça va الحمد لله، وانتيا؟ مرحبا بك. فضربت كاع التول، هي حتى واحد قال لي هذه راها غير منا. ما قلت لكم حتى اريد ودورو اريد وتطلعي عند ال jardin انايا. المرة شخصيتها قالت لي ما نعرفهاش مهوده منا، عيطت لواحد الولد قال لها هاي هنا هنا. واه. هي قلت لها صحيتي. مرحبا بك امي. سلمك. كي تجي تجيبها هي تحوس تعيدي لي. ان شاء الله ما كاش مشكل، كاع الشيرات كاع جاو، كاع اللي جاو من جاو، مرحبا بهم ومرحبا بك اميمه. ان شاء الله ان شاء الله. وانا صرت كاع هكا كي الحاجة تدخل لي، انا من يقول لي دعوه الخير خير بالدراهم، دعوه الخير نموت عليها. تاع ميمتي انقطعت الله يرحمها ويوسع عليها، بقاو غير تاع الميمات اللي يبغوني غير في وجه ربي، كي ميمتي كيما هاك نفرح خير كي تقولي لي هذا الهضر كلي عطيتيني مليار في يدي. كاش كي دعوه الخير بها نوقفوا. سلمك امي، ربي يخليك. شو قلت يا عمري؟ Oui ma chérie. هي صحيتو. يسلمك الحاجه. هاكي تشربي حاجة باردة؟ هاكي روحي روحي الحاجه، روحي. نعطيك كاس تاعك ثاني نقي. كاينين كيسان. عم داخل جيبي لي زهير. ربي يكبر المكان ان شاء الله. امين امين. مين انت يا حاجة؟ مين؟ تيرتي عرفتها. ما عمري وهاني شاي. هذه تاعك؟ مين جبتيها؟ هاتي نكبلها. toujours. هاكي قالت لك ما نشربوا حاجة حلوة ترد لنا على قلبنا. امين امين امين. وصلتك؟ ان شاء الله اللي يضرنا يضره ربي. ان شاء الله. قدرة الله ونبي رسول الله. سلمك انت. هاكي ميمه. سلمك، ربي يحفظك ان شاء الله. دقيقة الشيرات. هاي الشابة. واخي ما خالتك. كي راكي مدام؟ ها ما تجيش كاع جاو اختي، وين راكي؟ بني عقبه دوك تجيك. راكي غير هنا. واه. هيا ارواحي، مرحبا بك. ارواحي تشوفي بعينيك كما يورولك، ارواحي تشوفي بعينيك. البارح كانت عندي بصح. ها؟ كيسموه قالت لك la page تاعكم. ميراتي 75 يا تبرادي وكاع راكي تشوفي ماكش عارفه la page شوالا. ميراتي 75 ها راكي تشوفي العدوه ما تعرفيش la page. تضحك. هيا دخلي وديري j'aime وديري اشتراك، دخلي. هيا ارواحي عمري، حانوت حانوتك. صح حبيبتي صح. يشوفوا في اليوتيوب هادو صحاب اليوتيوب. واه هادو صحاب اليوتيوب ما يعرفوش. هاي قدامك، هاي قدامك، وراك وراك. يا بغي قدامنا. عند اريد وعند اريد. عند اريد ام السامية يويا. هي في الخشه في الطلعة في هي قالت لي نقول لها شنو ندير؟ لا ما ديرش. خلنا عليكم بالخير. ربي يعمر ربي والله يسهل. والله العظيم ما دارت. صاير وديرها وزيدي حاجة اخرى ما كاش مشكل. دوخ خرج لنا. هيا قولي لنا عمري ما كاش كاع مشكل. سمحي لي. ما كاش مشكل حبيبه normal. يا ربي كبسوا كبسوا رميسه قالت لكم كبسوا العدوات. حاجة مسكينه راهي غير هي وياها كي الاصدقاء. هذيك مسكينه كيتي انا والله العظيم نبغي هكا النساء من الكبارات من يخرجوا يقرعوا الضيقه، الاخرى راهي معاها زعما الاخرى شوية جايبه روحها. ايوا مسكينه الحاجة كبيرة زعما تديها تحوس في العقيد يشوفوا بعينيهم. surtout من يكون الشيباني ترسليه قالت لك وحده لبلاصته تريحي منه. وي الشيباني من يقعد في الدار كي واعر. وراه لا يلغى عليها. وقت من يكبروا يهبلوا يولوا يعشقوا فيكم الدار، وجديدهم ما يفوتوا حياتهم. جدودنا كانوا كاع ملايين يبغوا النساء، ومن تكبري يبغيك حداه، يبقى ياي ياو جيبي القهوة، ياو قهوة على 3:30، 3:30 في العصر، يفطر على 11. شوفي 11:30 واش دير الفطور؟ قالت لك نيشان قسما بالله. ولا عندك دعوه اطلبي ان شاء الله ربي تسرحي قبلك وما تعيشي. قالت لك وحده ايامات سولو يبقوا غير وليداتك يكبروا عندكم غير دروك كنت نعاير فيهم. حنا باش نشوفوا بلي حنا مهابيل، مش عارفه نتوما كيفي ولا لا. خاطر نبغي، خاطر نكره الشيرات، خاطر نبغي كاع الناس، خاطر ندور عليهم. يبقوا غير وليداتك ان شاء الله ربي يحفظهم ويسترهم. اي هذاك زعما يخدم، زعما هذاك يخدم مسكين غير قليل، والاخر زعما ربي عاطيه. اي ساعة ساعة يتفكروك، تبقي غير تقاقي غير راه فيا الدين، حوجي ما كاش كاع اللي يتفكرني. اي يجوا وليداتك هكاك عارفه خيانة على نساهم، هاوك من يتزوجوا الا ما رحم ربي. يقول لك ما هاك يوم باش تقولي لها بلي جيت، غدوه راهي جاية كريمة تشرب القهوة عندكم، تقولي لها بلي جيت عطيتك، تقول لها لا ولدي روح. هاكا الشاشة تهلاو في مواتكم، تخافوا من ساكم. حيت راهي على الراجل يخاف من مرته على خاطر ميمته اللي ولداتها. نطلق 10 نساء على ماناي، 10 نساء و10 انا راني ما لو كان غدوه الراجل يشطي فيه ما نطلق 10 كيفاه وقليل. هيا راه جبتيها ça va عمري، شوفي شو تدي معاها ولا دبري راسك. لا normal والله غير بحرت بيها، normal بالك un petit défaut ولا زعما ماشي باينة، بصح ما زعما غير بحرت normal عمري normal. وعلى قلت لها خطه اخرى vérifier، تبغي تبدلي ولا شوفي معاها ما كاش مشكل. خويا جاية حواه تحكم فيها نيشان. كملينا على ال vacances. شنو نكمل لك عمي على ال vacances؟ ال vacances حتى تجي هيا دي جيبي وحده معاك تعاونك وصاي. لا كي باغي تفوتي vacances جيبي وحده معاك تعاونك باش تريحي شوية. لا تروحي vacances تقعدي طيبي ولد عروقات يسيروا معاك والمواعين قشهم يتوسخ المايو يخلوه كيما انا، كيما يقلعوا المايو كيما يخلوه. هذا vacances خليني حبك سكتي عليا. خوتي دارهم دار دينهم ما يبغوش اختي يتهلاو فيها. عندك اختي خليه يتهلا في امه، كبراته ولداته بالسيف عليها، تسال فيه ماشي تطمع فيه، ماشي تبقى تاكل له راسه. هو تاني عنده مراة وعنده وليدات، بصح يكبر بامه، كبراني زينة وهذه مهمته. يجيب لها هكا ساعة ساعة مكتوب، ساعة ساعة هاكي ما تشري تاع les fruits، هاكي شري شي طرف اللحم شري، فهمتوا؟ ماشي كاع كل موات بور بو، ما تبغيش كاع راكم عارفين. كان ما عندهش مخلوق يبغي يوفر ما بين امه ومرته. اما انا شو نقولوا الاخر، بصح يتهلا في مهمته بالشي اللي يقدر عليه. المهم دعوه الخير. كاين الام اللي تجي قنوعه غير هكا، كون يعطيها غير 100,000 تقول لها ولدي روح الله يكثرهم عليك ويكثر خيرك ويشد لك الاولاد وان شاء الله يشد لك ويشد لك في مرتك ويدق تجبدي المدام في الوسط ويقعد يبشق يولي خيره بنت بغداد. كون تقول له كيما هاك واما مسكينه راهي عايه مع الصغار، لا لا بكي على سهرك، بكي على سهرك مدام. ما خاي تبكي قالت لك comme par hasard tu es pas la boutique، tu es pas la boutique quand je suis plus sur Oran passe vers تموشنت. يا راكي تبكي عليا عمري، خايتي حسك راكي كاع تبكي كي باغي تقولي لنا كاش histoire. هذه غير ما لقيتيليش la boutique. معليش عمري كي تشوفي فيا في ال live ارواحي عاودي ولي نعاود نشوف اختي، ما كاش كاع مشكل. عندك الاخرى قالت لك ريتاج قولي لي شنو نقول لك؟ وا ريتاج عمري قولي لي على الحمام تاع ورده شباب، علامة من العلامات. ميرا السلسلة فالونتينو راهم قريب عمري طلعيني. شكون حبيبه؟ البارح كنتي في التليفون حبيبه امها. ها؟ كنتي في التليفون البارح. واه انا سكنت تما. وين؟ في الباطيمات. واه حممنا تما. صحتكم. علامة اختي حمام شباب. Montre-nous les robes s'il te plaît. هيا صح. واش نوري لكم les robes؟ نوري لكم les robes هادو هكا اللي يجو كسار. شوف نوري لكم. اي ميرا شحال ميرسي عمري. رميسه عمري ميرسي. رميسه كي تساليني cadeau اختي غير قولي لي الوقت وين نرسله لك. جيبي لنا السلعة لفرنسا يا ربي تفرج عليا، راني souffrir. دعوا معايا البنات الله يفرج عليك اختي، الله يفرج عليك. صاي راني خارج، هيا روح. سلام. C'est quoi les horaires du magasin؟ Les horaires حبيبتي نحسيتينا طبيب، نحلو الصباح نبلعو على 11، ما نبلعوش عمري، ما نديروش pause، نحلو à 11 maximum ونبلعو 23، ça dépend. مانيش نبلع بكري، des fois minuit. كل يوم ولا الاخر. رسلي لي cadeau. لا نسر ما يسا عمري حبيب قلبي اللي مسكينه تكومونتي لي تكبس لي تكتب لي numéro ما تكرهش. اختي cadeau اختي انا جايبين احنا باطل، حنا تاني شريناه. نرسل لك cadeau لوجه الله، بصح اختي كاين اللي يباس en priorité عليك حبيبتي. زهيره donc هادو كاع جيبي لي غير. وين راكي حاله اختي؟ راني في العقيد ولا نديرها في الوسط؟ شي اخي ما تبان. هادي شاب 6500 اللي بقات وحده تاليه. كاين وعنده توصيل 58 ولاية. زهيره حنبوك ما تشري لي غالون شوية كبيرة زهيره. لا غالون صغيرة بزاف تي الاخر تاعها. غير قصير يليق لي au moins rallonge طويلة شوية. شري لك واحد من بعد. وانت دروك؟ نعرفي دروك. شري ماركة BMS. تقول شري لها واحد طويل. هي صح عطيني هاد les robes شو ولا كاين داخل؟ هادو ما يتحدوش normal. ما كاينش شفتهم مطبقين هادو؟ هادو. ايه. لا هادوك، لا هادوك دوك نوريهم، خليني نوريهم les robes بالخف. هاتي هادو بعد نعرفهم. وراي اختي. عطيني les couleurs وا عمري. وا ما كاينش مشكل، وا بدلي وا bien sûr. عطيني نقيس لهم les couleurs. دير هذا هاي كي. قلقابو. واه 10 بيني. ميرا تعجبيني قانون خيرة حبيبتي ميرسي عمري. قولي لي ناديه ميرا، قولي لي ناديه كي راها. شكون ناديه؟ شكون ناديه عمري؟ المهم البنات la robe هذيك بوعلام ادخل راني live منا. السلام عليكم. شكاين هاد قال لك وجاتنا برقابو. قال لك وجاتنا برقابو. برقاب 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 برقاب. نحبس. لا لا صح هاي صح صح. البنات je suis obligée نكمل live، غادي نكمل juste مع شنو نقول لهم خالي ولا عمي؟ كنت في راسك. البنات نكمل بالخف. سحقاوني نموت عليك ميرا كي نجي ارواحي. مرحبا بك عمري. شيرات قعدوا في الاخر نكمل من على un quart d'heure نعاود لكم live باش نوري لكم les robes. صحيح حبوباتي راني ست لك تهلي فيهم في السومه، ما كاش مشكل جمال، ما كاش كاع مشكل تاع خويا. البنات دوك نعاود ال live من على un quart d'heure ولا 20 minutes.